Non, mes chers étudiants et étudiantes, maintenant on va faire l'exercice, mais comme j'ai déjà dit, c'est-à-dire en ce qui concerne chaque exercice, je vais vous résoudre, c'est-à-dire deux exemples et je vais vous quitter, je vais vous laisser le reste que vous devez faire. يعني أنا مثل ما عودتكم راح أحل من كل تمرين مثالين وأنتم تحلون الباقي. لاحظوا عندنا اكزرسيس اللي هو صفحة 21. عندنا التمرين الأول ايش حيقول؟ اكريفي لارتيكل ديفيني، يعني اكتب أداة المعرفة. عندنا اللو واللا، وهاي اللو أو اللي اللي هي التقاء حرفين علة، يعني نكتبها أمام الأسماء. يعني الاسم إذا كان مفرد مذكر نكتب لو، إذا كان مفرد مؤنث نكتب لا، إذا كان بينه التقاء حرفين علة نكتب نلفظها اللي أو اللو. هذا يعتمد على حرف العلة الموجود بعد هاي الأداة. مثلا عندنا البغاء طبعا كلمة مفرد مذكر راح نكتب لو. مثلا هون إذا خوش كتبتو لبغا فقط اختاريتو لو. بعد عندنا مثال الآخر، عندنا التيت. لاحظوا التيت كلمة مفرد مؤنث اللي هي الرأس، راح نكتب لا تيت. بعدها راح أترجم هذول الباقي وانتم تحلوهم. عندنا الماء اليد، البي الرجل، الجامب الساق، بواترين اللي هو الصدر مثل ما قلنا، كود اللي هو الكود المرفق، جنو الركبة، الدون اللي هي الظهر، ايبول الكتف، دواق اللي هو الأظفر. نجي على التمرين الثاني. ايش حيقول التمرين الثاني؟ كونجوجي او تخوا فورم، يعني صرف بثلاث اشكال. يعني ايه ما ثلاث اشكال؟ هاي قدامكم. اول شيء بالمثبت، بالنفي، وبالاستفهام. هوني كنت طعاني مثلا هذه الجملة ادخ دان لا كلاس. دعوا ايش عملتوا ايه هوني؟ عملتوا ثلاث جداول. اول شيء المثبت والنفي والاستفهام. مع جو اصرف هاي الجملة اللي هو هذا فعل ادخ، اقول je suis dans la classe، انا في الصف. زين بالنفي اقول je ne suis pas dans la classe، انا لست في الصف. suis dans la classe، انا في الصف. وهكذا مع التو والإيل والإل والنو والفو والإيل والإل الجمع. نرجع أنتم اللي بعد اللي راح تحلونه اللي هو avoir des cahiers. avoir des cahiers لديه يعني دفاتر، فتحلوه على نفس الطريقة. نرجع التمرين الثالث. ايش حيقول؟ compléter avec le verbe avoir. compléter avec le verbe avoir يعني أكمل مع الفعل avoir. يعني هوني فعل avoir راح نصرفه حسب الفاعل. مثلا لاحظوا ايش كان حليته هوني. جو إذا أصرف فعل avoir ايش يصير؟ جي ان شابو، مثل ما هاي ان شابو يصير جي ان شابو. مع التو يصير tu n'as pas de livre، ليس لديك كتاب. مثل ما هوني كنت طاعة فراغ، هذا الفراغ شنو؟ راح نصرف فعل avoir مع التو اللي هو اي اس، راح يصير tu n'as pas de livre. هوني انتم مع الإيل اشون يصرف فعل avoir، هوني مع الإل اشون يصرف avoir. يعني مثلا هاي اسكيلا راح يصير انا بروفيسور، هل لديه استاذ. اتيل دوما، هل لديها ذراعان. هاي يصير nous n'avons ديل، ليس لدينا اجنحه. هاي تصير avez-vous des pattes، هل لديكم سيقان ليساق الحيوانات. ils ont un stylo، هون ينصرف الفعل avoir حسب الإيل، هون يصرف فعل avoir حسب الإل، تصير elle n'a pas de serviette. وبعدها هاي مع الفو تصير avez-vous deux mains et deux pieds. هل لديها أو هل لديك أو هل لديك يدين ورجلين. الأخ est-ce que la petite fille، هل الحفيدة a une tête، لديها رأس. فراح أصرف avoir مع البتيت في اللي هو أضيف أي. هذا تصريف فعل avoir. طبعا تصريف فعل avoir هي أنا قدامكم، هذا هو تحفظون تصريفه حسب الفعل. نرجع عندنا التمرين كاتريام اكزرسيس، التمرين الرابع. ايش يقول؟ ريبوندي جاوب، يعني أسئلة نجاوب عليها. مثلا السؤال الأول ايش قال؟ avez-vous un cou، هل لديك عنق؟ طبعا هاي ماكو واحد ما لديه عنق. ايش راح أقول؟ oui j'ai un cou، نعم لدي عنق. السؤال الآخر ايش حيقول؟ est-ce que le chien a un bec؟ est-ce que le chien a un bec؟
هل لدى الكلب منقار؟ طبعا ما لديه منقار. ايش راح اجاوب؟ راح اقول نو لو شيان n'a pas de bec. لا، ليس لدى الكلب منقار. هون قلبنا الآن إلى دو، لأن مثل ما قلنا في حالة النفي. نو راح أقول لو شيان n'a pas de bec. إلى une bouche. إلى une bouche، لديه فم. زي مثال الآخر. Est-ce que l'oiseau a des bras؟ هل لدى الطير أذرع؟ طبعا ما لديه أذرع ولديه جناحان، فأنتم لازم تعرفون شلون تجاوبوها. نرجع سانكيام إكزرسيس، التمرين الخامس. التمرين الخامس اللي هو هذا، ايش حيقول؟ écrivez au pluriel، اكتب بالجمع. يعني جي هذا يظل نفس ما هو، هاي بعد الاسم أجمعه. مثلا عندي ان ليفر كتاب راح تصير كتب، ان كيي دفتر راح تصير دفاتر. فأنا ايش كتبته؟ جي نقلب الآن. لاحظوا هاي الأداة، لأن هاي الأداة مالتها الجمع مثل ما حكينا عنها، هاي أداة نكرة، جمع مالها دي. راح أقول جي دي ليفر. الليفر في حالة الجمع أضيف له اس. اي دي كيي ولدي دفاتر. جون يعني هاي أضيف له اس وهاي أضيف له اس. ليش؟ لأن هوني أقلب الآن أيضا أداة النكرة إلى دي، وأضيف للاسم اس وللصفة اس، تصير جي دي ليفر اي دي كيي جون، لدي كتب ودفاتر صفراء. بعدها راح أقرأ الجمل الباقي وأترجمها. tu as un crayon pointeux، لديك قلم رصاص مدبب، فراح أصير أقلمة رصاص مدببة. et une gomme راح أصير دي gomme كاري وأضيف له اس، وهون يمين أضيف اس. وبعدها إلى un veston brun، لديه جاكيت لونها بني. et une cravate rouge، وربطة عنق حمراء. راح تصير أربطة عنق، نقلب الإين إلى دي، وهاي نضيف له اس وهاي نضيف له اس. اللغة إلى إن روب فيرت، هوني راح أنزل الإلى، أقلب الإين إلى دي مثل ما قلبتوها أنا هوني، لاحظوا. وأرجع أضيف للاسم اس وللصفة اس. et un chapeau noir، أرجع أقلب الآن مثل ما قلنا إلى دي مثل ما هوني. شابو أضيف له إكس هوني، لأن الكلمة اللي تنتهي بإي أيو في حالة الجمع نضيف له إكس، والنوار نضيف له إس. نرجع سيزيام إكزرسيس. سيزيام إكزرسيس يعني التمرين السادس. ايش حيقول؟ écrivez et répondez، يعني اكتب وجاوب، يعني إملاء. يعني أنا ما راح أرد لكم combien de têtes as-tu، يعني كم رأس لديك. هوني أنتم راح تكتبوها combien de têtes as-tu، combien de bras a-t-elle، كم ذراع لديها. فهوني combien de têtes as-tu، أول شيء كتبت ما، بعدها راح نجاوب عليها. لدي رأس واحد، ايش راح أقول؟ j'ai une tête، j'ai une tête. لاحظوا هاي حليتوها هكذا. اللغة combien de bras a-t-elle، كم ذراع لديها. هاي كتبت ما، من بعد ما كتبت ما نرجع نجاوب عليها لأن علامة استفهام. فراح أقول elle a deux bras، لديها ذراعان. elle a deux bras، لديها ذراعان. elle a deux bras، لديها ذراعان. هكذا يكون الحل مالته. الباقي combien de mains a-t-il، يعني كم يد لديها. هاي اليد اللي نقول عنها. كتبت ما، ترجعون تجاوبون وتقولون combien de mains a-t-il، كم يد لديه. فراح أقول إلى دما، لديه يدان. combien de genoux avons-nous، يعني هوني كتبنا كم ركبة لدينا، فنحن لدينا ركبتان وأي شخص، فراح نقول nous avons deux genoux. alors combien de jambes a-t-elle، كتبنا combien de jambes a-t-elle، راح نجاوب عليها يعني كم ساق لديها. راح نقول elle a deux jambes. alors combien de professeurs avons-nous، كم أستاذ لدينا. combien de professeurs avons-nous، كم أستاذ لدينا. راح نقول nous avons trois professeurs، مثلا لدينا 3 أساتذة أو أكثر، هوني عدد. combien de doigts avez-vous، combien de doigts avez-vous، يعني كم أظفر لديك. فهوني الأظافر مثلا راح نقول باليد نحن لدينا 10 أظافر، راح نقول nous avons 10 doigts، لدينا أو 10 doigts، لدينا 10 أظافر.
هكذا يكون حل تمرين السادس. يعني نكتب إملاء وديكتين نسمينه الإملاء وبعدها راح نجاوب. نرجع سيتيام إكزرسيس التمرين السابع. هون أسئلة نجاوب عليها. مثلا السؤال الأول: ياتيل أن بروفيسور دان لا كلاس؟ ياتيل أن بروفيسور دان لا كلاس؟ هل يوجد أستاذ واحدا في الصف؟ فأنا إيش قلت؟ جاوبت أنا قلت وي il y a un professeur dans la classe. Oui, il y a un professeur dans la classe. نعم يوجد أستاذ في الصف. إذا تريدون تجاوبون لا بكيفكم. نو نقول il n'y a pas de professeur dans la classe. قلبنا الآن إلى دو لأن قلنا في حالة النفي. مثال آخر بقية الأمثلة راح تحلوها. combien de points y a-t-il dans la classe؟ يعني كم مصطبة يوجد في الصف، فأنتم راح تجاوبون عليها. الأخ y a-t-il un tableau dans la classe؟ يعني هل يوجد سبورة في الصف؟ أنتم راح تجاوبون عليها. y a-t-il une chaise dans la classe؟ y a-t-il une chaise dans la classe؟ هل يوجد كرسي في الصف؟ بعد سؤال الآخر: y a-t-il un oiseau dans la classe؟ هل يوجد طير في الصف؟ بعد مثال الآخر: combien de lampes y a-t-il dans la classe؟ combien de lampes y a-t-il dans la classe؟ كم لمبة توجد في الصف؟ بعد مثال الآخر: qu'y a-t-il dans la classe؟ يعني ماذا يوجد في الصف؟ يعني هاي مجموعة أسئلة وتجاوبون عليها. آخر شيء 8e exercice. ايش حيقول؟ écrivez en lettres les nombres، يعني اكتب كتابة للأرقام. عندنا الدو اشون نكتبها كتابة الاثنين، 18 اشون نكتبها 18، 97 اشون نكتبها 97، 33 33 اشون نكتبها، 100 اشون نكتبها 100، 29 29 اشون نكتبها، 12 12 اشون نكتبها، 31 اشون نكتبها 31، 56 56 اشون نكتبها، 45 45 شلون نكتبها، 81 اشون نكتبها 81، 64 64 شلون نكتبها. فأنا جيت على مثلا رقم 2 دو، لاحظوا كتبتوها كتابة دو. نجي ل 18 18 كتبتوها كتابة، وانتم راح تكتبون بقية الأرقام. إلى هون طبعا nous avons terminé l'étude du 8e leçon. أنهينا دراسة الدرس الثامن. si vous avez quelque chose، إذا عندكم شيء ما اسألوني أي سؤال. بقية التمارين بقية الأمثلة خلينا نقول مع كل تمرين أنا أطالبكم بحل واجب، وعدكم أي شيء راسلوني. طبعا لاحظوا هاي راح أصورها مرتلخ حتى تكون واضحة عندكم، هاي تحلوها، وأنا راح أدز لكم الصورة مالها أيضا على الأسايمنت حتى تحلوها. alors si vous avez quelque chose je suis prêt. إذا عندكم شيء ما أنا مستعد. يعني أنتم أول شيء تدرسون مثل ما قلنا أجزاء الجسم اللي صورناها معها تصريف فعل أفواغ. هاي الأمثلة تدرسوها وتقروها تعزيزية حتى تعزز من تعليم اللغة مالكم. بعد مباشرة تحلون الأمثلة مثل ما أنا شرحتها. Donc au revoir mes chers étudiants. مع السلامة طلبتي الأعزاء.